قبل ما تنوي تشريه كنعطيك عليه اللاص. هادو واحد النظر ديال الشمس يلاه بانوا في السوق، وما يمكنش ما تكونش شفتي الاشهار ديالهم وقلتي واو اش هاد العجب. الاشهار كيقولوا عليهم 100% بولاريز، وكيقول لك اسيدي يمكن لك التحكم في الكحوليه ديال الزاج كيف ما بغيتي. بغيت نعني البلاستيك، هما يقولوا وحنا نجربوا. شوف هو الديزاين ديال الوقت هادي ما تناقشوش فيها، وكيمكن لك تفتح الزاج وتغمقو كيف ما بغيتي، هادي ما كذبوش فيها حتى هي. ولكن فاش كتوصلهم لهاد النيفو في الكحوليه كيوليو صالحين تشوف بهم غير الكسوف، وفاش كتفتحهم وكتجيك الدوخه بقوه الالوانات اللي كيبانوا. وتخيل معايا يدي بعيده عليا غير بمتر وبالسيف باش كنشوفها. زول حيد عليك. سؤال المطروح، واش يستاهل الواحد يشري؟ يستاهل في جوج حالات، الناس ديال خالي في تعرف والسدوره. شي خساره فيكم اللهم تجي في واحد ولا تجي في 1000.